السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. واول مرة تشوفوني انا اسمي هبة ودي قناتي. اهلا وسهلا بكم في قناتي. لو لسه ما اشتركتش في القناة يلا اشترك وما تنسيش اللايك والشير. النهاردة يوم جديد وفيديو جديد، وقبل ما نبدأ يلا نصلي على الحبيب. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. النهاردة يا جماعة بقى يوم الجمعة والاجازة، يعني بصوا يعني براحتنا واكتر كمان من راحتنا. اليوم كان هادي وبسيط، ما فيهوش حاجات كتير ولا تفاصيل كتير. البيت هادي ونضيف كده، يعني طالما البيت نضيف يبقى خلاص، يبقى انت كده عاملة كل حاجة وما فيش اي حاجة يعني حمل عليكي. صحيت من النوم كده، يعني اتوضيت وصليت وبعدين حضرت الفطار زي ما انتم ما شفتوا كده. حضرت فول وطعمية وبطاطس وكمان فلفل الوان كده وطماطم وخيار، وكمان كانت مامة محمد مخللة خيار، فطبعا يعني كان طعمه جامد قوي. يعني عايزه اقول لكم ممكن تخللوا الصبح واخر النهار بناكله عادي جدا يعني. المهم فطرنا والحمد لله. بدأت ان انا ارتب بس مكان ما كنا نايمين، الشقة نظيفة وزي الفل زي ما شفتوا كده. بدأت ان انا ارتبها. كان عندي غسيل ما اتغسل على ما رتبت الغرفة وكده. وفطرنا، الغسيل اتغسل نشرته بالمرة بعد ما خلصت ترتيب الغرفة. كنست كده بس الارض نظيفة ما فيهاش اي حاجة، يعني ما مسحتش ولا حاجة. كنستها كمان كده بالمقشة، مش بالمكنسة ولا اي حاجة. تمام، وزي ما شايفين كده يعني الدنيا هادية، يعني ما فيهاش اي حاجة. ترتيب بس مكان ما نمنا، وكمان ترتيب بس الكوشنات كده في الانتري وكنست وخلاص، وكان الله بيستر علينا، يعني الدنيا خفيفة وبسيطة. المهم بقى زي ما قلت لكم النهارده الجمعه كده، جمعه مباركه عليكم ان شاء الله. وطبعا بقى جوزي النهارده اجازه، فحبيت بقى ان انا اروق عليه كده بغدا حلو كده. ما انا طبعا لازم اكافئه، مع طول الاسبوع تعبان بقى وشقيان وفي الشغل ومش عارف ايه، فقلت بقى النهارده الجمعه هكافئه بقى. النهارده هكافئه يا جماعه. وكمان يا جماعه عايزه اقول لكم كذا نصيحه كده ان شاء الله تخلي بيتنا هادي ورايق وما فيهوش مشاكل، يعني البيت كده يكون فيه روح حلوه. فاهميني يا جماعة؟ فعلا فعلا لو اتبعتي النصايح دي بجد والله العظيم عيشتك كده هتبقى هادية ومرتاحة وكلها رضا. اول حاجة يا جماعة الصلاة. والله العظيم الصلاة ده اكتر حاجة بتخلي البيت هادي ورايق ومفيش اي مشاكل. لو في قربك بيتفك. لو عندك حاجة يعني عايز تطلبيها من ربنا بيعملها لك. الحياة بتبقى فيها راحة، يعني مفيش مشاكل مع جوزك، مفيش مشاكل مع اهلك مع اصحابك مع اي حد. بيكون في رضا، بيكون في رزق، كل الكلام ده يا جماعة. والله العظيم الصلاة ده يعني فعلا الحاجة الوحيدة اللي بتعدل حياتنا كلها. عارفين يا جماعة اللي ما بيصليش ده كتابه اصلا ما بيتفتحش، اللي ما بيصليش ده اصلا ما بيتشافش. يعني قولي لي مثلا بيعمل عمل، يعني عمل كويس، بيعمل صدقات، زكاة، خير الدنيا بيعمله. كل اللي بيعمله من حسنات والله العظيم ما بيتشاف. اذا كان بر بامه وابوه، بصوا اي حاجة بيعملها والله ما بتتشاف. والله بقى بتصلي كتابك هيتفتح ويتشاف يا جماعة. بتصليش الله في سماه، لو كان كتابك ده كله حسنات والله العظيم ولا كأنكم عملتوا حاجة. الصلاة دي يا جماعة نور، وطبعا احنا كلنا عارفين كده، بس انا يعني يعني انا حابة في ناس كتير والله العظيم اعرفها بتعمل خير الدنيا كله بتعمله، بس بيجي بقى عند الصلاة ده بتبقى تقيلة عليهم وما بيعملوهاش. المهم بقى يا جماعة هنا كنت خلصت بقى ترتيب البيت، وزي ما قلت لكم كانت الدنيا خفيفة، ما خدتش معايا بالظبط الموضوع كله 10 دقايق على بعضه. تمام. طبعا بقى زي ما قلت لكم كده كافئت جوزي، قلت النهارده بقى هعمل حمام وبس هحشيه بالفريك. انا دايما بحشيه بالرز البسمتي، بس المرة دي قلت هحشيه فريك. وكمان هعمل ملوخية وصينية رقاق بس بالجبنة الموتزاريلا والفلفل الألوان والزيتون وكده. طبعا عايزة اقول لكم ان كلنا بنحب الحمام، بنعشقه، وبناتي بيعشقوه عشق السنين. بس عندي بقى عيل فقري كده ابني اياد ما بيحبش الحمام وكده، فالحمامه بتاعته بقى اخواته كل واحد قال انا هاخد الحمامه دي، انا اللي هاخد الحمامه دي، وبعد كده بقى البنات قسمتها لهم وكلوها وكده.
المهم لو وصلت معايا لحد هنا ما تنسيش تصلي على الحبيب، اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. وكمان يا جماعه ما تنسوش تدعموني باللايك، اهم حاجه يا جماعه تحطوا اللايك. يعني احنا دايما بنقول اللي بيأخر الصلاه ده بيتأخر عنه كل شيء، فما بالكم بقى اللي تارك الصلاه اصلا، يعني دوت يعني ولا حاجه اصلا هتتحقق لك، وكل حاجه هتتأخر عنك. عارفين والله لو خرج وراح وجه ويعني وطلع ونزل وكان فرح السنين حواليه، والله ما بيكون حاسس بيه. فدي نصيحة مني يا جماعة للناس اللي مش بتصلي أصلا. مش معنى يا جماعة ان انا بتكلم في ده يعني انا شيخة، لا انا مش شيخة يا جماعة، وقلتها 7000 ألف مرة. انا يا جماعة بجتهد ويعني وحابة ان ايه ان الناس كلها تجتهد يعني، بس طبعا الكلام دوت للي ايه اللي مقصر يعني. حتى اولادكم يا جماعه يعني ايه دي برضو من البركه، يعني ان انتوا تعلموهم ان هم ما يفوتوش فرض. والله احيانا انا بفشل في كده بس بجتهد، انا بجتهد يا جماعه. عندي مرات اخويا بسم الله ما شاء الله اللهم بارك عليها، بصوا والله لو ولادي لو اي طفل عندها لو حتى عنده 7 سنين بتخليه يقوم يصلي، اه والله العظيم دي حاجه انا اشهد لها بيها بصراحه. المهم جبت بصلتين صغيرين كده ضربتهم في الكبة وشوحتهم سيكة كده بحتة سمنة، وبعدين نزلت بالقوانص قبل ما تدخل في السوا، نزلت عليها بالكبدة، وبعدين كنت نقع طبعا الفريك نص ساعة. كنت طبعا غسلاه كويس وكنت منقياه كويس جدا، اتغسل وحطيته في مع الكبد والقوانص بتاعه الحمام، وشوحتهم كده شويه وحطيت لهم كوبايه ونص كده من الميه، مش كتير طبعا عشان انجز الوقت. حطيته على النار وبعدين قلت ايه هجهز صينيه الرقاق، جهزتها وخليتها كده على جنب، وبعدين بدأت ان انا احشي الحمام وايه واسلقه، وخلاص كانت الدنيا بقى كده خلاص. عملت شويه الملوخيه وكمان حمرت الحمام والدنيا تمام. وكمان يا جماعة من الحاجات اللي فعلا بتخلي بيتنا هادي وجميل الانفاق، ان كنتوا تنفقوا كده يعني ان كنتوا لو حد محتاج حاجة تساعدوه باللي انتوا تقدروا عليه، ده لو حاجة بسيطة جدا. دي من الحاجات يا جماعة والله العظيم فعلا اللي بتفرق جدا في البيت وهدوءه والكلام ده. في بقى حاجات تانية زي الإطعام. يعني أنا عايزة أقول لكم على حاجة يا جماعة والله العظيم، أنا من ساعة ما بقيت أعمل الإطعام، مع إني يعني مش بعمله لوحدي، بيبقى في ناس مشتركة فيه، بس قسما بالله بيتي عمران الحمد لله. الأكل أحلى أكل بيتاكل، أحلى شرب، والله العظيم فرق معايا يا جماعة جدا جدا جدا. كمان فعلا الناس اللي هم بيشتركوا معايا والله العظيم واحدة منهم، يعني أنا طبعا مش هسأل كل حد، بس كانت واحدة بتتكلم معايا فبقول لها انتي يعني من ساعة ما بقيتي تعملي الإطعام أو بتشاركي فيه ايه اللي بقيتي تحسي بيه؟ كان ردها يا جماعة جميل ومريح راحة، أقسم بالله أقسم بالله كان فعلا ردها مريح. قالت لي والله من ساعة ما بقيت أشارك في الإطعام ده، فأنا بقى الرضا ده والرزق والكرم بتاع ربنا نازل عليا. اه والله العظيم والله العظيم ده كان ردها، ان فعلا من ساعة ما بقت تعمل الموضوع ده بتقولي بيتي كده بقى جميل وهادي ومفيش مشاكل زي الاول، وبصي وربنا كرمني ورزقني اخر رزق. نيجي بقى نبص للاذكار اللي المفروض بنقولها كده في اليوم. والله دي بقى حصن، الاذكار دي اللي بيفوتها او بيسيبها والله خسران، لانها هي حصن بتحصن الانسان فعلا من عين، من مرض. كفايه يعني في ذكر كده اللي هو ايه بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. يعني فعلا والله العظيم ما فيش حاجه بتضرك، يعني دي من الحاجات يعني. فليه يعني ما ناخدهاش فرصه؟ ربنا ما فيش حاجه ربنا مديها لنا يا جماعه والا وراها يعني حاجات جميله جدا حرفيا. فعلا اي حاجه ربنا كرمنا بيها ومديها لنا نستخدمها واحنا سايبينها والله العظيم خسرانين، لكن اللي بيتبعها والله العظيم ربنا بيكرمه اخر كرم. زي بقول لكم ايه الاذكار دي بتحفظكم بتحصنكم انتوا يعني بني ادمين. طب تيجوا بقى اقول لكم على كنز اقسم بالله لو اتبعتيه هتبقي مليارديره.
ماشي. والله العظيم يا جماعة بجد هقول لكم على دعاء جامد جدا. تعالوا تعالوا يا جماعة اتفضلوا معايا عندي حفلة مواعين. يعني مش المفروض خلصت الأكل وعملته اقعد بقى كده نجيب عثمان كده هو اللي يغسل المواعين ويلم المطبخ ده؟ يا نهار ابيض، انا مش عارفه ايه الفرح ده. ده مولد وصاحبه غايب، اقسم بالله مولد وصاحبه غايب. يلا بقى بينا كده نلم المطبخ مع بعض. المهم بقى يا جماعه عايزه اقول لكم ان الدعاء ده تحفه. انا بجد بقيت اعتمده كل جمعه، لازم اقوله 4 مرات. بس بقى قبل ما اقوله يلا نصلي على الحبيب كده. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ارفعوا يا جماعة الفيديو بالصلاة على الحبيب. انا يا جماعة كنت سمعت الدعاء ده بصراحة وقلت هجربه. والله العظيم من اول مرة انا جربته فيه في خلال الاسبوع ده ربنا كان بيكرمني الحمد لله. يعني محفظتي من يومها والله العظيم مش بقت تفضى، يعني حتى لو فيها ما بقتش تفضى من الفلوس. والله كتير قليل بس الحمد لله. يعني بيجي على كل انسان كده في وقت ان هو مش بيبقى معاه فلوس خالص. تمام. بس الحمد لله يا جماعه بقالي شهور بتاع 2-3 كده متبعه الدعاء ده. والله العظيم فعلا حلو جدا. كل جمعة بعد صلاة الجمعة بعد ما بصلي كده الظهر اللي هي صلاة الجمعة وكده بقول اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عن من سواك. تقولوا يا جماعة الدعاء ده 4 مرات وإن شاء الله كده ربنا هيكرمكم ويرزقكم من حيث لا تحتسبوا وكمان تحتسبوا. المهم زي ما شفتوا كده ان الاكل خلص وشفتوا بقى كان شكله جميل ازاي. انا اندمجت طبعا في الكلام وما رضيتش بصراحه ان انا اقطع الكلام الجميل اللي انا كنت بقوله علشان اقول لكم بصوا الاكل مش بصوا الاكل. بس كان رايكم بقى في الاكل؟ كان شكله كده حلو ويشهي. الحمد لله عجبهم جدا الاكل وانبسطوا يعني على الاخر، يعني الحمد لله. وجوزي كده كان راضي وراضي عني يعني. خلاص بقى ما انا النهارده كنت مكافئاه فازاي ما بقاش راضي عني. المهم بقى دخلت بقى غسلت المواعين. بس طبعا ما غسلتهاش بعد الغدا على طول لان والله العظيم انا يعني لازم بريح شويه. وانا قلت لكم الكلام دوت في كذا فيديو قبل كده. لازم ان انا اريح شويه وبعدين اقوم الم المطبخ. بس عايزه اقول لكم بقى في الفتره دي شاي اتعمل قهوه بيبسي. بصوا يعني كانوا خاربين دول وكلوا بطيخ وما اعرفش بس بصراحه بقى هم اللي كانوا قطعوا البطيخ هم اللي كانوا بيصبوا الحاجه الساقعه والكلام ده. الجو حر قوي يا جماعه بجد، لازم كده حاجه ترطب عليهم. بس انا بصراحه كنت تعبت قوي وقفت كتير بصراحه في المطبخ لان خطوات الحمام برضو كتير. غسيله برضو ان انا اسيبه واعمل له محلول واسيبه كده في المحلول بتاعه شويه وان انا اعمل له بقى الفريك يعني كان موالي يعني كذا حاجه يعني. بس كده وزي ما انتم ما شايفين كده قلت بقى اغسل المواعين. مواعين كتير مش قليله. ويا جماعه عايزه اقول لكم يعني انا طول ما انا شغاله في المطبخ بعمل اكل بغسل برضو مواعين يعني عشان ما تتراكمش عليا. فكل المواعين دي بقى اللي معموله اللي هي بقى مكان الحلل اللي هو سليق الحمام مكان مثلا ما كنت عامله الفريك الحاجات دي هي اللي كانت موجوده يعني. والاطباق كل واحد طبعا معاه طبق كده يعني سيرفيس مش عارف بس الحمد لله. بصوا يعني في حاجات كتير انا غسلتها بصراحه من غير الكاميرا. بس طبعا كنت بوريكم يعني بعرفكم بصوا قد انا بغسل وكده. المهم بقى هنا كان الكوبايات بقى اللي هم شاربين فيها البيبسي والشاي ومش عارف برضو قلت اغسلها وكده. بس عايزه اقول لكم بقى يا جماعه انا ما غسلتش بقى بصراحه البوتاجاز بالذمه والضمير. يعني بصراحه انا كنت تعبت وكده. كنت حاطه في دماغي بصراحه ان انا النهارده اشيل العيون وكده واغليها زي ما انتوا قبل كده ما شفتوا في الفيديوهات زي ما انا ما بعملها. بس بصراحه ما قدرتش بقى اللي هو انا لميت المطبخ ومسحته وكنسته ومش عارف والبوتاجاز قلت بقى بكره ان شاء الله اعمله زي ما انا عايزه عشان اعمله كده برواقه وبالذمه والضمير يعني. المهم بقى عايزه اقول لك ان عايزه بيتك ما يبقاش فيه مشاكل ويبقى هادي وكده. سكتي العيال. والله مش عايزه مشاكل مع جوزك سكتي العيال.
العيال بصوا طول ما هم بيزنوا، هو الرجاله بتبقى مش طايقه نفسها. اه والله، يعني مثلا يوم الاجازه ده حاولوا على قد ما تقدروا ان كنتوا يعني ايه تخلوا ولادكم كده قاعدين يعني ملمومين. ما هم بيبقوا كده كده، احنا في اجازه يعني بيبقوا ملهيين في الموبايلات بتاعتهم، ما بيقوموش اصلا من عليها. ماشي. يبطلوا الزن، كفايه الزن عليا، يعني مش هيبقى انا وهو. فطول ما انت بعد العيال عنه وعن دماغه، والله العظيم هيحبك جدا، وربنا هيحبك قوي وايه و... وهيبقى الدنيا رايقه وهاديه وكده. سبتهم له وخليتهم يعني يزنوا كفايه، يعني زي ما قلت لكم الزن علينا احنا. مش هيطيقك، ولا هو هيفضل طول ما هو قاعد متعصب وهيفضل يزعق وهيحصل 100 مشكله وكده. فانت تلاشي الموضوع ده وخلي ولادك كده مش كل حاجه يروحوا ويزنوا ويعملوا الحاجات اللي هما بيعملوها دي. طبعا مش هتكلم برضو عن انها تكون يوم الاجازه بس، لا طبعا في الطبيعي، بس يعني ايه يوم الاجازه ده خليه بقى كده بالنسبه له هادي خالص. البيت يبقى هادي ونضيف، يبقى هو قاعد كده في راحه نفسيه. انت برضو تكوني ايه مظبطه حالك قبلها بيوم، ان مثلا ايه يبقى البيت نضيف. ان انت يعني هتلمي الحاجات على طول، مش يعني مش هتقعدي بقى اليوم اللي هو اجازه فيه هتفضلي تكنسي وتمسحي وتعملي، لا لا لا. يعني خليكي بس على قد الاكل، ما انت مش هتعملي كمان الاكل من قبلها بيوم، لا كفايه اليوم ده هتعملي الاكل بتاعك اللي هتعمليه، لكن البيت يبقى نظيف وهادي. هتجيبي مثلا فاكهه، عايزه تعملي له حاجه حلوه، كيك، اي حاجه حلوه، يعني كافئيه. انا عايزاكي كده تكافئيه عشان ما يبصش بره. عارفين انتوا بقى، عشان تعرفين اللي بيبصوا بره دول ما بيبقى بسبب الحاجات دي. فاحنا عايزين ايه نتلاشى كل ايه المواضيع دي. هنا بقى يا جماعة دن خلاص خلصت خلصت وخلصت. المطبخ المواعين كانت كتير، والمطبخ بصراحة كان يعني متشقلب زي ما انتم ما شفتوا كده. بس بقى يا جماعة هو ده كان فيديو النهاردة، بتمنى كده يكون عجبكم وتكونوا استمتعتوا معايا فيه واستفدتوا منه حاجات يعني، ولو حتى بسيطة جدا. بتمنى تدعموني بلايك وتحطوا لي كده كومنتات حلوة تحفزني. حابة كده لما تشوفوا الفيديو ما تنسوش اللايك، ما تنسوش الاشتراك. بتمنى كده تدعموني بالاشتراك بتاعكم. عايزة يا جماعة قناتي تكبر، وطبعا يا جماعة مش هتكبر قناتي غير بيكم. بس كده، واشوفكم في فيديو جديد واقول لكم مع السلامة.